السلام عليكم خاوتي الزينين، سيفو تيربو رحب بالجميع. مرحبا بكم خاوتي. اليوم جبنا لكم تيربو تاع Kia Carens. الناس اللي قالوا لي كيفاه نديبلوكي ال variateur وكيفاه ندير. شوف خويا كيفاه ديبلوكي ال variateur. عندنا chapeau ال carcasse هذه تنحيوها خويا، طلعوا ال variateur. ال variateur منا راهو bloqué، ها منين تحرك ال variateur دوكا راهو خفيف، بصح كي تحطوا la carcasse وتزيرو يولي دور ثقيل. على واش قاعد راهو فيه la crasse هذيك هنا، هذيك هاو déjà وين تراسل. تسمى لازم تنيطواي la crasse هذيك كامل، اللي تنيطواي ال variateur يعاود يرجع بها الطوموبيل تولي تيري ويولي ال reprise وتولي تمد تمثل. عندنا خويا انا دوكا روبيريو هسه قبل ما نحيوها. مرحبا بكم خاوتي، نسيفو تيربو كما قرانا في باتنا، ورقم الهاتف 0663 87 37 46. دوك نريبيريو خويا با ما يهربناش. بسم الله. Voilà. بسم الله. دوك نحيو ال variateur دوكا يخرج. شوف فيها كحل خلاص. شوف فيه كحل كحل كامل. ها ال variateur كيفاه يخدم. هذا اللي راكم تشوفوا فيه هذا هو ال variateur. Variateur démontable، هذا لازم يتنيطوايا. درك نيطوايو خاوتي الزينين. انا نيطواينا ال variateur اخويا، ها هو يخدم خفيف. Voilà ها حلو يقفل، حلو يقفل. خاوتي كونفيرميو على les dents هذا، parce que كتعود dent وحده مثقوبه ولا فيها ضربه راه تولي تيربو صفر، الطوموبيل ما تيريش. تسمى فيريفيو كامل السنين هذونا. صحيح. وهذا كيفاه يركب، ها ال repère تاعو باين. عندنا l'axe هذا خارج من، وعندنا الحفرة هذه. صور شوف الحفرة. صحيح. ركبوها هنا. شوف بسم الله. صور شوف بسم الله. Voilà كيما راكم تشوفوا خاوتي، دور شوف من هذه اللي تخدمها تحلو، لازم تعود خفيفة كيما هكا، قيصه تمشي ها، لازم تعود خفيفة. تسمى هكا رانا نيطوينا ال variateur، وعندنا ركبوا لها القبعة هاي، القبعة سميوها ها يا خويا، القبعة. هكا سما رانا فرمينا ال variateur، يقعد يتحرك خفيف. لازم تكونفيرمي بلي ال variateur راهو يتحرك خفيف. لا عاد ال variateur ما يتحركش خفيف خويا ويقعد مبلوكي، راهو يروح لك ال tirage وتولي الطوموبيل تدخن، وتولي الطوموبيل تدخن وال reprise نساه. سما هذا هو اللي راهو يخدم، اللي راهو يخدم في المشاكل كل تاع ال tirage وال reprise. لازم ديما خويا يعود ال variateur تاعك يتحرك خفيف مديبلوكي. لا عاد مبلوكي خويا ولا لا عاد عندك طوموبيل ما تيريش، vérifie ال variateur تاعك. ولا عندكم كيفاه تفيريفيو ال variateur، هاي ساهله خلاص خويا. واغلبيه السيارات الجزائرية اللي راهم يدوروا في الشارع الجزائري ال variateur تاعهم مبلوكي، تلقى طوموبيل ما تيريش ما على بالوش من واحد يسكانيها وما تخرجلوش، وهذه ما تخرجلكش حتى في السكانر. شوف خويا هذه انا زيرناها، هذه رانا ركبنا لها les boulons تاعها. خويا زيروها. فيديو طويلة. Voilà نزيرو، وهادو ما تزيروهمش بزاف اخواتي parce que راهم يتقرطو، راهم des boulons sensibles اخواتي، راهم يتقرطو. Voilà انا زيرناها، نشوف ال variateur كيفاه، شوف ال variateur كيفاه يخدم. واه يخدم ال variateur يخدم خفيف خلاص. ها شوف les dents داخل، حلو ويسكر، حلو ويسكر. هاي خاوتي الزينين، مرحبا بك بطلع، مرحبا بكم خاوتي عند سيفو تيربو، ورقم الهاتف 0663 87 37 46، والمقر رانا في باتنا. partagez خويا ومرحبا بك.